السلام عليكم الناس الكل. مبروك اولا نادي الوداد على الترشح لل finale. كانت مقابله دفاع ضد هجوم. الترجي قدمت مقابله طيبة والوداد كان الكل تالي ولا هجمة ولا حتى occasion. ترجي عدات مقابله طيبة والكل انا فرحانين الاداء جو اللعيبة الكل معناتها صغار وعداو طرح باهي. مستقبل الترجي القدام ان شاء الله ومستقبل كبير يستنى فيهم. ديما تبقى نسبة الربح تاع الفريق الترجي التونسي اكثر من الوداد، والوداد ترشحت معناتها ضربات جزاء، ضربات حظ وهذيك الكرة. نتمنوا لها مع صن داونز يعديوا مباراة طيبة وكذا وكذا. الاشكال كونه تغيير حارس المرمى نتاع الترجي بن شريفيه ما كانش في محله. كان normalement راهو قعد هو عنده خبره وعنده expérience كبيرة ياسر في ضربات الجزاء. الله غالب، هذاك choix نتاع entraîneur ضاعت ضربة جزاء وترشحت الوداد. نعاود نقولوا ألف مبروك للوداد على الترشح، والترجي قدمت مباراة في أعلى طراز واللعيبة الكل كانوا ممتازين، هجوم، وسط ودفاع كانوا ممتازين جدا. الوداد لم تلعب الهجوم، لعبت 11 التالي الكل وانا كما قلت لكم ضربة حظ وهذيك هي الكرة، ضربة جزاء، ضربة حظ والف مبروك للوداد مرة أخرى.